بسم الله الرحمن الرحيم. هنعمل بقى شوربة الخضار. دي شوربة فراخ، طبعا تبقى عليها الملح والفلفل الاسمر وورق اللورا وكل حاجه. انا صفيتها علشان ما نحط فيها الخضار تبقى ما فيهاش حاجه خالص، وحبهان كل حاجه بتاعت الشوربه العاديه خالص. هنحط اول حاجه ايه هنا، هنشوف مع بعض. ليه بقول لكم كده؟ عشان دلوقتي بس انا زودتها شويه، فهحط رشه ملح بسيطه قبل ما احط الخضار، رشه ملح بسيطه ورشه فلفل اسود بسيطه في الاول. بعد كده نظبط كل التوابل بتاعتنا لما الخضار يبتدي يستوي. بس كده. هنحط ايه بقى دلوقتي؟ اول حاجه دي بصلايه صغيره يعني متوسطه، قطعتها ورمتها صغير، وكمان 3 جزرات متوسطين. هنسيبهم بقى مع بعض شويه في الشوربه وهنشوف هنكمل ازاي. طبعا الشرب في الشتاء ومع البرد مفيده جدا جدا جدا. شوربه الخضار من ألذهم. اهي فاتت حوالي 10 دقايق على الجزر والبصل في الشوربه. هنضيف الاتش، هنضيف البسله بتاعتنا، طبعا حضرتك لو هتضيفي زي مكرونه ولسان عصفور هتخلي السائل زي ما انت شايفه كده زياده شويه علشان ما تبقاش منشيه وتقيله. اما لو مش هتحطي قللي السائل عن كده يا دوبك للخضار وخلاص. طبعا لو عندك قرنبيط، انا عندي بس بصراحه كسلت. بتقطعي حته منها لسه يعني هسلقها، لكن من غير ما تسلقيها بقى تجيبيها وتشطفيها وتقطعي العروق بتاعتها في الاول مع الجزر والبصل، شويه العروق مع البصل والجزر، وبعدين الورد بتاعها وقت اضافه البسله تضيفيها. طبعا بتدي قيمه غذائيه عاليه للشوربه. هناك في ايطاليا كان في كيس مخصوص بيتباع، اكيد هنا دلوقتي في السوبر ماركت الكبير وكده، اللي هو منستروني، اللي هو بيبقى فيه كل حاجه دوبك تحطيها في الشوربه، مغذيه جدا جدا وكنت بحبها قوي قوي قوي. فممكن تحطي قرنبيط لو عاوزه. طبعا البسله وهي طازه ما بتاخدش وقت زي المجمده، وبعدين دي طازه حلوه اهي صغيره وحلوه مش قاسيه، يعني بسله حلوه طازجه وما خدتش وقت على النار. هنعمل ايه بقى؟ نضيف الاضافه اللي بعد كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط بطاطسيتين مقطعاهم مكعبات، وبعدين هنحط مع البطاطس التوابل بتاعتنا اللي هي عباره عن، نظبط بقى الملح بتاعنا، شعرة فلفل اسود، رشة كزبرة خفيفة، كزبرة ناشفة، رشة كمون خفيفة، توم باودر وبصل باودر، نص معلقة بابريكا، بصوا يعني ربع معلقة كركم للون والطعم بس فقط لا غير، مش عايزة ما تحطيش. وهنضيف كمان دول طماطمتين مقطعوهم مكعبات، انا عايزاهم يعني يبقوا ايه ماسكين نفسهم مش مهريين، لكن لو عايزاها ما تبقاش ليها وجود الطماطم حطيها مع الجزر في الاول. هنسيب بقى كده لحد ما البطاطس تستوي. بصي بقى يا حبيبه قلبي، معلش بقى انا كان عندي برد، انا اسفه، اول مره صوتي يطلع قسما بالله ما كنت عارفه اسجل خالص، ما كانش في صوت طالع، فالحمد لله يا رب على نعمه الصحه، الحمد لله يا رب والشكر لله. بصي بقى يا حبيبه قلبي، اول ما حطينا البطاطس والتوابل والطماطم، يعني اول ما تحطي البطاطس طاسه فيها المكرونه الصغيره وطاسه فيها لسان العصفور، لو عايزه تستغني عن واحده براحتك، تحطي مكرونه بس او لسان عصفور بس براحتك، مش عايزه اتنقلي للخطوه اللي بعد كده
بكل سهوله. كده انا بوصيكي بالمكرونه او لسان العصفور او الاتنين، تبقى وجبه مشبعه ولذيذه ومغذيه وريحتها وطعمها يجننوا. بعد وضع البطاطس والطماطم بخمس 7 دقايق. البطاطس بتاخد قد ايه؟ مثلا 12 دقيقه، ربع ساعه وتكون مستويه. احنا بعد 5 دقايق من وضعها في الشوربه والطماطم والتوابل، الطاستين يلا يشتغلوا. دي معلقه زيت صغيره ودي معلقه زيت، المكرونه يعني ولسان العصفور، وحمري. لكن المكرونه تتحط الاول على الشوربه زي ما شفنا، علشان بتاخد سوا يعني زياده دقيقتين عن لسان العصفور. بعد وضع المكرونه المحمره بدقيقتين وجه لسان العصفور، تقومي راخر حطاه على المكرونه وكل الخضار بتاعنا. خلاص كده يا حبيبه قلبي، يبقى البطاطس هتستوي مش تبقى مهريه في نفس توقيت المكرونه ولسان العصفور، هيستوي يبقوا حلوين، مش هينفشوا مش هيعجنوا، السائل مظبوط، وهم يا دوبك معلقتين اهم لسان عصفور، وكذلك 3 معالق ولا حاجه مكرونه صغنونه، 3 معالق كبيره فقط لا غير مكرونه صغنونه. هتبقى حلوه مش منشيه مش تقيله. البطاطس مسلوقه سوري مستويه، مش مهريه مش مهريه. بس كده. وبعدين وبس خلاص البطاطس هتدوس عليها تلاقيها تتقسم من غير ما تتفرفت، من غير ما تتهري. بس خلاص. اخر حاجه، انا كان عندي حته فرخه، قطعتين صدر فرخه، قسمتهم نسرتهم نساير كده، وضفتهم للشوربه في الاخر خالص قرب ما هطفي عليها، يعني قبل ما اطفي ب3 4 دقايق كده تسخن بس مع الشوربه وتكمل مع سوى المكرونه ولسان العصفور. وخلاص في الاخر قطعي شويه بقدونس، شويه شبت اختياري بس بتدي ريحه وطعم حلوين، ولو عندك عودين كرفس خضر الورق يعني الاخضر، وارميهم كده على الشوربه وبألف انا والشفا. عايزه تحطي معلقه زبده على الوش حطي، لكن انا اكتفيت بكده. عايزه حاجه صحيه وخفيفه لان صوتي كان ضايع. الحمد لله يا رب على نعمه الصحه. ربنا يا رب ما يحرم حد من صحته ابدا ابدا ابدا. وبس خلاص هنطفي عشان تفضل خضرة زي ما هي. وبقى عندنا ألذ وأطعم وأغنى شوربة بالفراخ، بالبسلة بالجزر بالبطاطس بالمكرونة بلسان العصفور بالبصل بالطماطم، رائعة. جربوها تعجبكم جدا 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 جدا، وخفيفة. لاحظوا ان انا ما حمرتش حاجة خالص غير المكرونة ولسان العصفور. يا رب اشفي كل مريض يا رب، يا رب ما يعني لا تبتلينا في صحتنا ولا في اولادنا ولا في رزقنا ولا في اي حاجه. الحمد لله يا رب والشكر لله.